بيكم. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ النهاردة فيديو جديد وريفيو جديد ونوع برفان جديد. طبعا انا دايما بحب اجيب لكم البرفانات المميزة اللي مش منتشرة. النهاردة انا جايبه لكم عشقي، يعني جايبه لكم حاجة كده هدخل لكم على طول في البرفان اللي معايا النهاردة معايا القنبلة دي. قنبلة، يعني بجد هي قنبلة موقوتة. البلجري روز فظيعة، طبعا هي غنية عن التعريف. انا عايزة اقول لكم ان انا مدمنة للبلجري روز، يعني الف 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 في البرفانات وتلاقوني رجعت تاني للعشق الابدي بتاعي. يعني انا ده ما اقدرش استغنى عنه. انا مش عارفة دي الازازة رقم كام صراحة، بس انا بعشقها. حاجة كده هي كلها ورود ورود ورود. يعني انا هقول لكم النوتة العطرية بتاعتها، اقراها لكم بقى عشان خاطر ايه ندخل بعد كده على المفيد. ان انا زي ما انتوا عارفين مش بخش وبتعمق او باخد بالنوتة العطرية، لان انا قلت لكم ان هو مصمم العطر دايما بيبقى يعني العطور معظمها فيها من نفس النوتة، فيها من نفس الدي ان ايه، ولكن بتيجي تلاقي مثلا النوع ده لا مختلف خالص، يعني وهو في مكونات مشتركة بينه وبين الحاجات التانية. ولكن انا عشان خاطر برضو ابقى انا الفيديو بتاعي لامم كل محتويات البرفان، فانا حابة ان انا اقوله لكم برضو. البلجري جولديا روز عندي فيها ورود زهري خشبي مسكي، اللي هو المسك يعني، ناعم، الزهور البيضاء، تبلي، منعش. طيب نسيبنا بقى من كل الكلام اللي احنا ما فهمناهوش ده ولا هنفهمه كالعادة يعني، او انا تحديدا. على فكرة احنا ممكن نجيب نوع برفان وانا دي حقيقة، يعني انا اشمه بطريقة، حد تاني يشمه بطريقة تانية، حد تاني مناخيره تجيب حاجة معينة فيه أكتر ما أنا جبتها، أكتر ما أنا تعمقت فيها. عشان كده البرفانات دي دنيا، البرفانات دي في منها عطور ساحرة. الست اللي عايزة سيبوكوا بقى من السحر والشعوذة والكلام ده. البرفانات فعلا ليها سحرها، وكل ست لازم يبقى فيه عطر معين كده بيميزها. انا عايزه اقول لكم ان البلجري روز هو الباسورد بتاع جوزي يا جماعه. يزعل اقوم حاطه بقى، ماشيه بقى في البيت مفحفحه، المود بقى يبدا يتظبط، يحس بقى ان ايه ها الدنيا هتبقى تمام، مش هيبقى بقى فيه خناق ولا شد ولا، يعني انا برضو دي من الحاجات اللي بتحسن المود جدا. عميقة عميقة وساحرة وحاجة كده يعني. الست بقى اللي جوزها مسافر وجاي لها من السفر وعايزة تحط حاجة مميزة، العروسة اللي عايزة تشيل في جهازها حاجة أو تجيبه برضو الأيام الخطوبة شغال. أنا عايزة أقول لكم إن أنا مهما أتكلم عن البلجر روز أنا مش هوفيها حقها. يعني دي من الحاجات اللي ليها سحرها، ليها دلالها، ليها دلعها، نعومتها، حاجة كده من الحاجات اللي يعني الناس اللي عاشقة للفلوري يعني يجيبوها وهم آمنة جدا. يعني حاجة من الحاجات الشبابي حلوة، تمشي على فكرة صيفي وتمشي شتوي وشغالة معاكي وثباتها حلو وفوحانها حلو وأدائها حلو، يعني كلها نعومة نعومة كده. احنا مش عارفة اشبهها لكم بمين كده في نعومتها وجمالها ورقتها. انتوا عارفين الستات اللي هم بتوع زمان اللي كانوا بيتميزوا بالجمال الخارق؟ شفتوا انتوا بريلانتي عبد الحميد؟ بريلانتي عبد الحميد شفتوا كريمان؟ شفتوا هياتم جمالها وسحرها؟ اهو انا لو هشبه البلجري روز هشبهها بالممثلات فائقات
الأنوثة، أنوثة متفجرة يعني. فلكم أن تتخيلوا لو ده برفان برلانتي عبد الحميد هيكون يعني خلاص بقى، خلاص البلجري روز مش محتاجين ان احنا نتكلم عنه تاني، لان هو بيتكلم عن نفسه. انتوا جربوه كده من غير وانتوا مغمضين، حاجة كده يعني سحر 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 بجد، حاجة فظيعة. اقول لكم انا مهما الف واجرب، وطبعا انا عندي هواية ان انا اجمع اشم روايح جديدة، حاجات تعدل مودي، غاوية يعني غاوية الموضوع ده جدا. فبرضو الاقي نفسي اللي انا بحن للبرجر الروز، ممكن ابقى متضايقة خلاص بقى داخلة انام وقرفانة مش جاي نوم، اقوم ايه شوية كده رشة منها. هي فظيعة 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 فظيعة. سموه بقى يا جماعة برفان برلانتي عبد الحميد، فظيع. اتمنى تجربوه، وبرضو اتمنى ان كل عروسة يعني بتحب الحاجات الفلوري المسك شوية، ان المسك بيلعب هنا دور، يعني عارفين انتوا دور ساحر يعني، فيها لمسة كده مع الفلوري بتطير العقل. مش هقول اكتر من كده يا جماعة، اتمنى تجربوه واشوفكم في ريفيو جديد. باي باي.